ضرغام اسماعيل لاعب منتخبنا الوطني السابق طلع بلقاء تلفزيوني وصرح يقول: انا صحيح زورت بس لاجل خدمة بلدي. انا اقول لكم حقه من زور، لان اكو واحد لاعب غيره هم زور واخذ حق ضرغام اسماعيل. فضرغام اسماعيل سوى عمره تقدم بالعمر، فما راح يقبل المنتخب، يقول لك هذا كبير وما اعرف شنو، فزور. يعني يقول لك خلينا ناخذ من الوطن سنتين فد ثلاثة، هو خدم اكثر ولاعب من طراز عالي كان، واعترف بالدوري التركي، ولاعب يعني ما عليه شبهه، بس زور. اكو عالم تلومه هسه يقول لك زور وهيك، هو ترى مو بس هو زور، الجيل 2007 كله زور من عهد النظام السابق، التزوير اللي جاي بده كل واحد كان شارب هامتنا ويلعب بالمنتخب، يعني مو ولا شاب. هسه احنا شو نقول؟ ضرغام اسماعيل يعني مو الصوج بيه لان صار التزوير، لان هو اكو قبله يعني زور، فزور هو، اكو عالم اخذت.